اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بص كده عشان العربيات تدور. اللي حصل شايف كل اللي في الارض ده كده، كل اللي في الارض ده كده من علبه الشكمان دي كده اهو. متخيل بقى اهو، علبه دايبه اصلا اهي ومعمول لها وش قبل كده اهو ومتصلحه. كانت كاتمه الموتور كمان. اول ما الموتور دار دي انفجرت بوو، قنبله ولا قنبله اهو. بص بقى كده عشان نوصل للعيب. العربيه كلها اتفككت ازاي. بص كل حاجه مفكوكه اهو اهو. العربيه دارت اهي. بص بطلع اهي. شايف الشكمان مطلع ايه؟ العربيه مطلعه ايه؟ كل ده تخزين. اللهم لك الحمد. العربيه دارت اهي بفضل الله. الصلاة على النبي. كل حاجه اتقفلت تاني. الكمبيوتر بتاعها دارت عليه والكاميرا بتاعها والكرنك بتاعها، كل حاجه بتاعتها تاني بفضل الله. نشكر الله. صلى على النبي.